أو سمنتني شحل مس نجار كله حسوتي الحرخ زم حق خوين المس اللي حسوتي يو يعني ولا حسوتي مسلينا أنا نتعرق بنسها النملس دنز ذات يتخونوا يبل علم زمصام حشيشات دنزيسها بك من نجار يوتخا كله لينا تخا خوين زنبر هم خوينهم أي تنورو كومبات 10 شعات كلتشحن 10 شعات أمة مهرت زي ترف منفساوي قعزو ناب صلامو دبر مهرت قدوس ميكائيل بيت كريستيان نمصا مصوتا كي تترفوتا بالودقنا أي تلعلنا بالسخرنا أي تستخغلنا بالفتحنا أي تعرقنا بالكحدنا أي تملسنا سو لك كله نجر راسي عند حرسة البلع خين درجة أنسائي بقى صويل تنشا إلى الرؤية علم كله خمس جبط أي مثلا بحشيش تبحال تلو يا وبستفل عليه معون تتوزع على المرئة زلنا مات خيننا مع علتي ليتي خم مقبل نقصر لنا سوات اتوس سجاري فخم جراب العو ما يستوي مستنور مقبل تلامدو تلاقي نور قدفوا دربيو سو اللي بالله على أساسين كموتي بحال نير قدم من جرا خيسن ما يكيسن ده بحالمبر ليت فلت علينا عد بخاش جرا يخون حشيش لسينا خموتي اللي بحالين مرة وقرا جزيل المسأي حدا رقم من أسي زي ولا عدي كنتو إياه من أسي زي ولا عدي تسفاية بالله من أسي زي ولا عدي رأيه بالله من أسي زي ولا عدي حلاوية بالله من أسي زي ولا عدي للصباح من قستيه بالله كلنا جرا لعنه إياه سلمون عمك بحالمصحف للصحافة أتا من أسي ودي بمن أسي خاجزيسي فتاريخ حسبه هذا معلتنا جنك الزمن خيمس أكا أملاك خبر خايو قصري أدقالو سقايلهم يتجنكتي أدقاي تيبس حكاية قديم جن فتاريخ حسبه معنات لمنه معنات بس ولا تأيقه أملكه تأززلو إيزل فلذي خن دايما إسأينا لك زهر نأزز خن دايما إسأيو لتعلماوي يزقاية رؤيو خن دايما إسأيو لكواس ميدا خن دايما إسأيو لخالي إسقاوي نجر خن دايما إسأيو بيداوي دامسته خن دايما إسأيو ببوت أقرب خاين الطريقة تحلف من قدي أفتس ولا تخاهم ترخيمنا نفلت ده أفت أملكه تجزاهر خاهم نأكل ده أفت تجزاهر لسمعنا دمس خسمعنا ينفلت ده زي عند حرخينا مصحف سلمان صبق جيرو لنا جنا لهلا خاب من سيخ فتاريخ حسب لما فتاريخ عليه تحسوا اللي جزية تخوين جن حدا معلته جنكة تودع إخا قدمك هاو جنكة مودا إخا جن تايخون فتاريخ حسبه الفتاريخ تعزز زي بعرخ صدق أي لزرع خيي العصدمه حاششي قتلتي زرفياي سرقي طفل عليه نجاروز مندرنا عدنا الفصام زلوا نجارات كلهم مريسم بسرقي بحاششي بمقتالي كوال حلفو اللي سويه اللي توسخ مكر عينا نمص زلنا لذا عدي توسخ مكر عينا نمص زلنا السوت سري يقول نبر لول جزء مثلا يخون بر من ما يتميز صحيح تاي جني مصله مكرا جني مصله سقاي جني مصله مرغغ عجني خالق كان سلام እግዚአብሔር ምስኩላትና ይሁን ለጉንበት 10 ሸዋት ሰንበት ላብጸላሞ ደብረ ምረት ቅዱስ ሚካኤል ገዳም በሐዋር ንጓዝ ናትበረከት ተካፈልትንኩን በሰላም ይጋኔና ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ ለተኸበርኩም በክርስቶስ እንተአምኑ أو علم ملء لكم أو اشتعدي أو وصعي أو زمتشو أو زي متشو تأثيركم تفتحكم بتأمية بكنداز تنور زلهم دكنا بستفلا لي زلهم وخينكم نجزاهر من فس قدوس صقا يبصحهم منا نجمر ندلي لذي كلهم سلام تايب صحكم خبلنا جن كاب قدوس مصحف كافتينا እግዚአብሔር ቃል ማለት ለአና ለደቅ ሰባት ከጽናዕና ዝኽእል ቃል እግዚአብሔር ለመናእሰይ ቃል እግዚአብሔር ለዓበይቲ ቃል እግዚአብሔር ለኾነ ክፍል ሁሉ ጾታ በዘይምፍላይ መድኃኒት ይሞ እሱ ለስታውሲና ኸነናገር አይሎም አንተ ትምርትና ትጉሁ እንከ በኩል ጊዜ ከመተካሉ አምስጦ በጸሎትኩም ሁሉ ጊዜ ተግኹም ነወሩ ነቂሕኹም ነወሩ በጸሎትኩም ካመከራኽተም ልጥም እንት ትብል ቃልያ كما تكالو أمسطو بصلاتكم إذا قال زي لوقاس ونجيل معرف إسرائيل حدي كاو قصر 34 شع 38 زلو قالي زي قال كنغرنا خلو تغهو يلبل تغهو معنات بتغرኛና ንቑሕ ሰብ ካብ ዝተፈላልየ ዘየድሊ ነገሩን ከምልጥ ዝኽእል እዩ ንቑሕ ሰብ صريحو كاب دخنتون كملت زغليو نقول حساب كاب زيد لي نجارات كل وصيو لافت زد لي نجار كخرج زغليو سلازي يسوع كريستوس نقحو تبلتله تاي مالتيو دحر خزم بقى خا نقحو تنقح تلخمون قبل خونه غزي زي خونس كل غزي يلل كل غزي مخنياتو جن لمن تاي تنقحاتنا تلوتلو جن كما تكالو امسطو بصلتكم كافت زمص مكرا كافتو عالم زلو مكرا
كافتو زلوا رأسهم يهون رأس حوهم للصقم اللي كتملطوا بصلاتهم أنت كتدحنسي تجيهم صليو إيزو لنا سلازي صلاة بخلتنا نجار خفيلنا نريء صلاة مالت مس جزاهر من نجار مالتي صلاة مالت مس أملاخا قلت وسد جزيئيم مس أملاك خالت تحلفوا جزيء أب صلاة أو أملكوت مس جزاهر تحلفوا جزيء بصلاة السوي صلاة جن مالت أي ترجمة الناس مس جزاهر من نجار مالتي لازم مس جزاهر من نجار تجهو تفلتيهم علمنا أو خالي نقحات نخن قالوا لسوس لنقحنيو قالوا سبب مقتال لنقحنيو قالوا الحامية التزجاجينيو قالوا يقول لستفعل يخفوا نقحة اللو مصحف قدسنا نقحت بالتلقن لمنتاي لصلاتيو صلاة مالت قنت أي مسفت أريخا من نجار مالتي مسفت أريخا تنجاجر خمالت ملؤ في التحرخ يخلى خمالتي سب مسفت أريك النجار تلو نايوش تهلين أخلو زلوا وصقم يفتح له نفتحي رخول مالتي سلازي بصلاة نقحهم نبرو تبلتلو صلاة ندي لأكل مسبت أرينا مسجيتنا مسمد حنيتنا يسوع كريستوس زرخبنا مخانو مالتي جن كما تكهلو أمسط أتبلتلو جن لخون أدجانيو كاب أدجا كتدحنو كتملط إلو لله لكعيو كاب صلاة تنفلت لنا أو إذا أجانتنا نأتي أو إذا أجانتنا حرقتنا خينا مركونيا تاتينا نخون مبزحتو هزونا عند حتى عزيهم خينهم أو إذا أجانت بالأتوا لموصى يسقمه توصون تمليش لا يودع كفت مكرا موصى يسقمه مثالي أو زخز تولد تزخف نجر سبب للعسينو طمي ويبهال لستسينون طمي ويبهال كافتم نور مبلعي مستي لا يقن مسجاراي مسحاششي ملو لا يتتريت لها طعم يحزن خز صبيق وي هوني يقول نبر زله بطعم صبق رأيته هي هوني جن تلماميدو تملم مادو እንደገና ታይገርዎ ቀጥታ ምርኮኛ ናይቱ ሰሰኝነት ኮይኑ ፍላይ መንአሰይ ዘለኹም ደቅና አውዝ ግዜ እዚ ውዒሎም ዝሓድሩ ገሊኦም ደሞ ገዚኦም ልረስዑ እዚ አሕቅያ ገዚኦም ልረስዑ መንአሰይ ክንደዮም ተወጽኢ ኻትሪኦም በይ ትምለሱ ዘይረአዩ ገሊኦም ተقሊሎም ምስ ዓወኑ ማለት ሓሽሽ ምስለመዱ ቱ ናይ ቤተሰብ ንረውን ልርስዑ ወሰባት እዮም እቶም መንአሰይ ሓዳር ዘይወጽሕ ጥራሕ ዘይኾነስ ሓዳር ምስ ገበሩን بزي من مخنيات زي خوينم تيتهالي نور تيرأخاي طفيهم زترفوا دجاز ودا أصبات هنا اللوي زيهم تايجيروهم تيلهم حاشش وحيتوا نجرجن أو زقد مزي قد متاوها وين تأتي خاله بتخكل تمليس خاوش تخاوش فتش خاوش سين خا تخوينجن بسألت كملت خمس جبوا أي نجرنا اللوي تانا ملحتنا يسوع كريستوس دحري لو تايولز قال زي أقول رأسكم وإتاكودوا لبكم هو رأسهم فتشوا إلول نزحتنا بزعوا سبع عدمنا ملو الله وقعنا تنبر رأسنا قن حرم على تاسسيلنا أي نفلتي بالودقنا أي تلعلنا بالسخرنا أي تستخغلنا بالفتحنا أي تعرقنا بالكحدنا أي تملسنا لمنتاي رأسنا مرأي أوينا رأسو الرئيس تتجاجي كوا تملس لافت النور إذا من الله سنبر بغير يطفي كريء لخل سوت خين شرش رؤوس الرسعة تخين جن لو علو طفيهم لتو خلنا جرون طفي أي زخان نعم صالح حدار تخيلنا لو علل تجود أسبوعي لتام كرينيا بعل تجود دموي جودا تصفى سنة مالتي تصفى سنة لدك بو حالي فدق مول أطرح يخوني لتهم تولد قلعوني جودام يلوون تغلل تجزا بيتسب لفرس خاني خل تايسل الخنا حما يجي رأي زمرح الله ويلو رؤسك فتش لزي خاله مس رؤسه سلالي تعرق سبب مجمرة كتعرق أزقبه مسوي خاني مسوا عليه كتعرق أزقبه مبزحته أزخزن رأي لنا سبب مسبل تسأل إيه هوني مجمرة قال سبب كأن أوقات خاينه اللي سبب لشجر قات خاينه رؤسه جن لو على لي تعرق أيه أو وشت الخناس أجمز اللوي سلذي قدس مسحف جن تاي ولا أوقو رؤسكم رؤسهم رأيو ويمدقم أوقو تتنقعوا رؤسهم حلو يتاكودوا لبكم يتاخدوا معه لعلة يتبلوا تعيد قد أيام ودعوني وقال لي مسمخاري أم لباس يوم مسمخاري أم زما قط يوم سلازي بيت كريستيان بسألتهم كافت مكرالك توصم أنت سنقعهم صليوا يا تلما أحواتي بزحات مفتح لسانهم للجنقتهم بزحات مفتح لسانهم لنورهم بزحات بزيكا جنقت له ليناهم خالي زي متص لومي حنت الشعلا أملاكم قال حولهم እግዚአብሔር ቆላሕትሉ ነተለና ንሕና ባዶ ኢድና ኢና ቆላሕልኒ ብላ ኣምላኽ እግዚአብሔር ግን ምሕረት ሒዙ ኢልመፀና ሰላም ሒዙ ኢልመፀና ሓዘንና ኢልርሕቀልና
دخلنتنا إلى قرددلنا هيوتنا إلى بارخنا جن زي كتجور تلهم جن القدس مصحف يتاكود لبكم جن يتخودوا لبكم جن يتبلاشوا يبل لمنتهي بمنتهي خير وسي ببلي وستاي عقن زي اللي مقبي عقم زي اللي مستاي بمقار لبكم يتدندنوا سو لك كل نجار راسي عند حرسة البلع خين درجة أنسائي بقى سوي تنشأ إلى الرؤية عالم كله خمسة جبت أي مثلا من كان نرؤل كان خالق جبت استانور ولا فريسايا تحدارونا من قناقيا لنا قلوا على قنتها مسيلات الرؤية عالم كل نجار يدل جبت أي مثلا معلتي ليتي تبلع تستة بزيك أنا خالق نجار اللي مو خم يدخنوا لبخم خم عينة غيرهم يترسعوا لبخم يتدندنوا إلو وفقي وبهاللي من مرت فقي هو أدلاي زي خون حقوسني في الله مسمستزلوا حقوسات بطعمي كاب حقوسهم حزنهم يلوزح لجزئي وخع على لجزئي تطرموزي تبرج كويت حصة أي مرأم بطعمي يمارخ كل نجار على ما يدم عنكري لبي لم لحظوا يمثل صني حاجن سكارت مس لليبال تجالس خايخة لجزا خاون تجالس أيوم لجنزب خاون تجالس أيوم لحدار خاون لجالس أيوم لك عليه كل نجار كل شع أدقى أيوم سلازي تجوروا نجار كله بمبلع بمستاي راح يكون حقوسهم سبب اللي نقول كحقوسي للو مسفت أري بمرخاو كحقوسي زلوا بصلات كحقوسي زلوا ببيت كريستيان مخار كحقوسي زلوا ومر كل جزء مس بمبلع مستيل تدحاز حقوسهم يكون وبهاللي من ورت كل جزء تنور ونور بنخان وتبصحكم يأتي إلى جوتا كما مسجرت ندحرهم أدخلوا خيرهم دنجت تام على تتمسكم يا معنات اللي هو تخم الفتاتن أدقال صار تبزح أنت مع التايت مس حاشش تبزح أنت مع التايت مس خالوت نجارات خفوات متصلوا أنت مع التايت مس دنجت لهونت نجارات مس يا ولا كاو دنجت يدحنا نفط عرينا قدسان مؤمنان أو عالم زلهم آمنت كريستوس كاوز خلك ندحن لا أملخنا نملس مسلينا أنا نتعرق بنسها نملس كان مسجرت يلولا لا مسجرت ويمس أوريا لتانجوا حلفت بالحز هم تبلاسي لا أخمون عالمهم غير كتصاول لهم الخيل نجرنيو تتأنك خم نورو الترقصوا مريت التناجروا زت خدوا زت حسوا زت سرحوا بقنعنا بتنق عاقي نور كريستنا تنقاقي بعلو كريستنا هم يتنقاق تايلهمني وامس كريستوس دين ياخو مس كريستوس اندحر هالي تنقق ياله مس كريستوس اندحر زي له كن لكل نجر مكرال تغالص خويا خمس بقليلو كوا سئنا خمس سوات لمكحلو بخم عبيتهم كحتي كوا يملنا هم بيت كريستيان خمزي حصر زي الجزال كل التغالص التولع التصات يسئل بقى كل تخفته من عينة مكلاخل زي ولو عندي لأكل سبنت خامز ولك كاب كريستوس كاب صلوت كاب أملكوت እግዚአብሔር تنرحقت لنا نايمان لكل نجر التجالسنا هنا أجاننت بستفعل على عينتكم وقتلوك فتلنا أي ما أنا معرف يوم مزخون ساعتها معرفنا مالت للنجار أم نجار يا خني لنصرح صرح أم نجار يقولي خيدنا تسرحنا كاس فري يقولي مالسنا بمستي بخالي سل النطفة مالسنا بجزية وحجوس بدرفي بستفعل على نجار مالسنا تأخاخي من سل النطفة حجوس يبلناي سلازي كريستنا مالت بعلات أيماتيات إنكاغية هو سأنس قلت كي تقدأ بس قلت تنبر نبرة تقنية يلغى لهندي يسرح مسارح الله اللو لعدي لبيت كريستيان لهزبي لدخاتات كله لا تقبأ بسرعة ولعلك وعلا تقبأ بحد معلت حقوس همزة علمنا اللي تلوز الله تقستن قبر زلنا خلت يولنا تنحقوست لنا ونمس علماوي نقر مسدر فترة حنبر خالي حقوس لين فلت خو مع عينت كيخون بتنقاقي خلنا بريز قبأنها مصحف قدوس كل التدلي ونقر كستخاخل لهم يلو تناقر تلهم صلوا يزل تصلي تلهم سكاب أدقات تدحنيهم تصلي تلهم سكاب مكرات وصيهم تصلي تلهم ساقب مسا أملاكم تراخويهم أنت تورد كلهم اللي ينبردوا يا مدر لافتهم مدر زنور كلهم لتورد مكراني أمو كافتا مكراك تدحنوا تقيهم صليوا يزول الله لدي قدسان مؤمنان حمدي لأكلنا تقيهنا نصلي لمخانو تقيه خمس الله مالت ما أزغيل صلى أبي خيل صلى خما يخيل صلوات اللي بالكرنينا أبي يجي صلى تمثلنا تلخلنا حنت تقبرنا نخلنا هزبي آمنت كريستوس لخلنا خلنا حنت تقبرنا ياهو بيت كريستيان أفتح قدست بيت كريستيان بدقائي بوشت أفتح أصلي خم عينة تعدل زي رخمنا خمزي عينة سقا زي ولا عدت اللي تلهم قن افتاز لهم وخينهم فتعريهم وطلهم لا أملخوت مجلسي بيت كريستيان خلنا حدث قبر تخون خم كريستيان قن እግዚአብሔር ሙሉእ ስለ ዝኾነ ኣብ ጥቃና ቤተ ክርስቲያን ዘየልዩ ወይን ደግሞ ትልነውረሉ ቦታ ጠቅላላ ለክርስትና ለይሙች ተኾይኑ ኣፍታ ትነውሩላ ገዛ ኾይንኩም ለፈጣሪኩም ትልሙኑ ይግባእኩም
ስለዚህ ኣብ ጥቃ ቤተ ክርስቲያን የለይ እሞ ክጽልይ የብለይ ይበሃል ኣብ ዝለለኽዎ ቦታ ክርስትና ልድግፎ የለይ እሞ ክጽልይ የብሉ እንዲያም ለኣኹም ኢሉ ሰምዓኩም ዝርያኹም ደጋፊ ሰብ ይበልኹም ዝርያኹም ካህንም መድለይ ትረኽቡ ትኾን ትኽእሉ ኣብ ዝርያኹም ምንም ትረኽቡ ትኽእሉ በይኑ ጎይታ በዓል ኢየሱስ ክርስቶስ ግን ይርአኩም እዩ ካብ መጻወድያ እውን የውፀኩም እዩ ነቲ ክርስትና ልፈታተነ ዘሎ ዓዲ ዘለኹም ብፍላይ ዘለኹም ደቅና እዚኣ ጥሚረ ክናገራ ዝግባእ ኣብቲ ክርስትና ፈተና ዝገጥሞ ብክርስቶስ ምንባር ፈተና ዝበዝሕካ ብክርስቶስ ምንባር ልሕፍር ዓዲ ክርስቲያንየ ልክትብል ብጣዕሚ ዘጸግመካ ዓዲ ትብል ተሎ እግዚአብሔር ናይ ጋህድ ናይ ኣደባባይ ናይ ሰብረ ኢለይ ዝብል ጸለ ዘይኾነስ ብውሽጥኹም ንገርዎሞ ስኻ ኣብ ውሽጥኹም መልስኽወኩም እዩ እንዲያ መፍታህሙ ዝብል ኾነና ትንጽሊ ተለና እግዚአብሔር ክንደይ ለኣክል ቁርጽና ከም ዝርየና እንደይ ለኣክል እውን በረከት ከም ዝህበና እዩ እተኾነ ግን እዚ ኩሉ ኢልና ክንናገር ተለና ግን ሰለስተ ነገር ግን ክንርአን ዝግባእና ነገር እዩ ሓደ ላው ኩሉ ዘየብፅሕና ከይንጽሊ ከም ተዓንተው ዘልኽዎ ብሓሽሽ ሓሽሽ ትበሃል ተሎ ያው ብዝተፈላለዩ መዕወንታት ኣብ ዝዓለም ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ኮይንና መዓልቲ ለይቲ ከም ምግብል ንቆፅሮ ኣለና ሰባት እቱ እሱ ገዲፍኩም እንጀራ በልዑ ማይ ስተዩ ሙስቱ ንውር ምግቢ ተላመዱ ትለይ ንውር ግደፍዎ ደርቢዎ ሰብ ልብላዕ ደኣ ሰፊኒ ክሞት ይበሃል ነይረ ቀደም እንጀራ ከይስእን ማይ ከይስእን ዳ ይበሃል እምበር ለይትፈልጦ ለይና ዓዲ ኣቦኻ ሽጋራ ይኹን ሓሽሽ ልስኢነ ክሞት እየ ልበሃል ኣይነበረ ያው ቀረባ ግዜ ልመፀ እዩ ስለዚ ምስቲ ሓሽሽ ዝበሃል ብፍላይ መናእሰይ ደቅና ወዲ ኹኑጓል ካብ ሓሽሽ ኢድኹም እግርኹም ጠሚርኹም ትውዕለኹም ከም ሽማግለ ገና ብህፃንኹም ሸንጊልኹም ብህፃንኹም ኢድኹም እግርኹም ተኣሲሩ ብህፃንኹም ከፍ ኢልኹም ትውዕሉ ትሕዝኑ ካብዚ እግዚአብሔር የብፅኹም ይሓግዝኹም ቤተ ክርስቲያን እውን ክትመክር ስኻትም እውን ትምኽሪ ትሰምዑ ቤተሰብ እውን ክትሕግዙ በእውነት ከቢድ ሕማም እዩ ናይ ማነው ዝምድር እዚ ካብዚ ልዓቢ ሕማም ኢለ ሓስብ ልጠቕላላ ልትልመፅእ ግዜኻ እውን ፀልሚቱ ትለሓለፈ ግዜኻ እውን ፀልሚቱ ኢዲ እግሪ ኢልሃለወካ ኢዲ እግሪ ከም ዘየለ ክልካ መዓልቲ ለይቲ ሰባት ለሓዝዎ ቦርሳ ሒዛ ትሓልፍ ወይ እዚኣኒ ኣላ ኣለኻ ናይ ሰብ ነገር ላ ትፀበኻ ሰብ ወቂዕኻ ልሱስ ልኾን ግዜ ፀገም ላምፃኻ ትኸድ ማለት ኣደጋ እዩ ስለዚ ሓደ ካብዚ ክንወፅእ ከም ዝግበአና ካብዚ ልክንወፅእ እውን ኩልና ዘለና ቦታት ይኹን ወይ ናይ ስጋ ቦታት ወይ መንደር ነበር ዓበይቲ እዚ ከምዚ ዓይነት ስራሕ ክስርሖ ከም ዝግባእ ሓደ እዩ ማለት እዩ ካሊእ እውን ኣብዚ ዓለም እዚ ከምቲ ትርእይዎ ዘለኹም ዓድና ቅድስቲ ሃገር ናይ ሃይማኖት ሃገር እያ ላበልና ክሻዕ ኸዚ ወለድና ብሃይማኖት ፀኒሖም ለኣና እውን ብሃይማኖት ረኪቦምና ሎም ግን ብዙሓት ለይረአዩ ነገራት እኒኦም ብሃይማኖትኩም እውን ትፍተኑ ኣለኹም ንእሽተይ ነገር ዝሓቢልካ ሃይማኖትካ ከምዚ ግበር ንእሽተይ ነገር ከምዚ ኣቢልካ እዚ ናቀደም ሃይማኖት እዩ ኢላበሉ ዘይተረድኦም ናቀደም ለይኮነማ ዘመናዊ ዝበሃል ሃይማኖት ከኒኦ ዶ ከምኡ ልብል መፅሓፍ ተፅሒፉ ደስ ርኢኹም ትፈልጡ እዚኣ ከተኩረልኩም ይግባእ መናእሰይ ብዙሓት ልዕሽኹም ኣለዉ እዚ ናቀደም ሃይማኖት ዋ እሞ ናለሙ ዝበሃል ሃይማኖት ዳ ኣለሙ ሃይማኖት እንኳን ናለሙ ሓድሽ ሓቂ ክወፅእ እስቲ ናቀደም ሓቂ ላ ተቃዋምና ሃመ ጌርና ከዚ ሓቂ ነምፅእ ኣብ 8ኛ ሽሕ ልመፅእ ነገር ኩሉ ሓሶት እዩ ድሕሪ ከዝማ ሓቂ ኮይኑ ልመፅእ የለይ ሓሶት እዩ ኢና ንብለና ሓሶት እዩ ብስሩ እውን ናይ ቀደም ሃይማኖት ይበሃል ናይ ቀደም ድሕሪና ኢየሱስ ክርስቶስ ዝመሰረተ ሃይማኖት ሃዋርያት ልተላእኹሉ ሃይማኖት እዩ መሰረትና እምበር ብዕድመና ቀደም ናለሙ ዝበሃል እምነት የለይ ዘይተምሃሩ ዘይተረድኦም ግን ከምኡ ኢሎም ዘታልልኹም ኣለዎ ማእኸል ዓዲ ይኹነ ውሽጢ ዓዲ ይኹነ ውዚ ይኹነ ካሊእ ስለዚ ሃይማኖት ሓንቲ እያ እሳ እውን እታ ብክርስቶስ ተገለፀትልና እያ ስለዚ ብሃይማኖትና ብርዳእታ ኣቢልካ ብገለ ኣቢልካ ጥንታዊት ዝኾነት ቤተ ክርስቲያን ሰባት ዝሃወኩና ዳ ኣምጠመና እምበር ሰሪሑ ዝሓድር ዝነበረ ህዝቢ ፅዒሩ ዝሓድር ዝነበረ ህዝቢ ሎሚ ሕርፁ ዝሃብ ካልእ ሃይማኖት ዕዳጋ ምውፃእ እዚኣ ሓጢኣት እያ ተጠንቀቕዎም እዞም ከምዚ ዝበሉ እውን ሓደ ዘርጊ ልተዓዲ ብሓደ ዓይነት ከይነብር ተኣማሚን ከይነብር ክከፋፈል ሓደ ምክንያት ዝኾን ዘሎ እዩ እዚ እውን ሃምሱ ስላኾነ እዩ ሓደ ሻው እስቱ ተይልካየ ካልኦት ሰባት እውን ዕንቅፋት ዝኾን ዘሎ ማለት እዩ ካሊእ እውን እዚ ኩሉ ዝሃለወና ፀገም ከምቲ ዝገለፅክዎ ኮይኑ እቲ ንገብሮም ድግሳት ዘለዉ በብመንደር ንሪኦም ዘለና እዚኦም እውን ሓደ ዕንቅፋት እዮም ተዝከፋፈሉ ነይሮም ብስርዓት ተዝደሓዙ ነይሩ ተሃፍቲ ንካልኦት ሰባት እውን ተረፈ ነይሩ ኢልካ ትሓስብ ብትክክል ተዝደሓዝ ማለት እዩ ዋላ ለካሊእ ሰብ ይኹን እቲ ቤተሰብ ኣከባቢ ኢለ እውን ህንደይ መዓልቲ ክኾነ ነይሩ ማለት እዩ ንሓደ መዓልቲ ክንረአ ኢልና ልነውፅኦ ዘለና ፈሳሲ ዝሃልቅ ዘሎ ገንዘብ ዝጠፍእ ዘሎ ሚልዮናት እዚ እውን ልድኽነት ኣነ እንድዒ ከምኡ የተለመደ ከምኡ ኢለ ከይነግረኩም እምበር እዞም ከምዚ ለውፅእ ዘለውን ልክዕ ከምቶም ብልኾነ ነገር ተፀሚዶም ንሓንቲ መዓልቲ ሓሽሽ ለመደ ሰብ ልተሓሽሹ መርክእ እተኮይናተ ዋላ ሰብ ቀቲሉ ይኹን ሰብ ወቂዒ ይኹን እሳ ኢል መርፅ እቲ ሓንቲ መዓልቲ ዝለኣክልስ ናይ ሰብ ሂወት ዝለኣክል ምቕታሎ ይርዶ እዩ ንሕና እውን ከምዚ ዓይነት መንፈስ ዘለና ሰባት
نحنت معلت كنرأى مليونات اللوز أنا نجبر لنا أنا ندعي هم حدا سوسجير الحسوا ويوم هم حدا زيد لطريقة تخوين الحسب لما أو زي زل الناس توهن هفتي محلاو ون سرعة كله الناس قبائيو تهفتك وها الناس تلل كنت فترة حزين خناس لك حلو ونيم أو لقبوا لك علوني ما زي ون كرر الله ومالت خالي ون بفلاي أو زخز أجمع من النول لنا زم كلهم زي أمس سلالة أرنفنا يوم قدمنا سدت بهالني فلست من إسي خزوا عدو لمن إسي اللي فليش يزل القصية بعدنا زهري ملس النمبر محدرانا النمبرنا سرعتنا نايسرح مكفالنا كل لا نتسرح الوضع مخاني فلت جن كاوزي الخاف أو زي سرح سينا أين لا لنا نرنا صفتي قلنا له هيوتنا نسألنا لنا تمسات ممن يجدد أو زي سرح سينا أين إلنا نرنا أفتي تخيدنا عندنا رقمه بحري يحط النمو موت تقليل هيوتنا ونيطف كأولين حلفونا وفت من قد دموني أو ساتمون خمس ولا أرجعنيات نيو يحزنا خندزي مليون وصخ على بحال دموني زي يوم التتألف وفتنات اللي بقولنا تقبلنا كيهلو قدس مسحف كنت هايلو كل جزء نقي خمس أليو تمفتحون كترخوا إخم تمن قدون قلة ألهمي كابس قلت توسط اللهم من كل نجاريز طفأكم بزبل نجاريز نجار نزل سلازي زين خزل نجار خوان عدلاي وزي خانة بكنت عندنا دقمو سوسينات نايمنا أسي فلست كاب عدل الله وصاخ مطفع بيتسب الحزنة بيتسب لا تساقية من لو تكره خول بزي خل نجار زي ومكراتات زي ونزمت زل معك هالي ون دقي منا خزون الزارو دقنا دقي أجي محل تزارو تتجبر تلص بقيو جاي لخما تجبركم هم زخم تسفان جبر عدنا زي تلمده ناي حدار ترجم دقي ما خزون كسمر اللي يقبع مرعولي ولا مرعت مرعي بحالي حس أز بحالنا شو عت سبات خيرهم كل من وزق بقون شمقلنا يبحالي عابش مقلنا جزيون قالي تخدي شو عت الخون ودات يوم زخر حنترك حزام يوم زخر خم تقدم زنار ما أنا استيسوعي ما أنا ميسوعي ما خنيات حس أي لا تهلا شعن استكمل عليه تفلت قلت لهم من اللي جزيد خد الجسي جبري ساكون يا فلوت أيان الشيك عبالهمنا نايش مبلته هيلا حنت حن باشارية هندين جرعين حنترك غير خازي أنا الشيل والهمنا يا خالي سبب زابط هذه أيولي شو ما قلت هترتهم لمصليتهم حس قلتي وصبات يوم مارج فلذي مزيل تدحز نجار تسفل لو تقل لو ويلا تسبح حسب لهم ملي يخطف إذا له أيناتناي بحالنا وني من رزله هيمانتنا ون خم زيد لنجار يخون لما زيون بكنات ون اللوا حس قلب الله بش مقلنا لبالقال تغيرون جايو ماليشنا عندنا دمو أفت حس أز بحالس دقس ونا يقبري جنا فقد لنا لا تحالس دقس حوسوس وصل بالحاتل طفق كخناتات اليوم زي أول قد ما هز قال حلفنا يتعلو خزون لزي لا يتردأهم ويم دقمو كاوزي لا يوصخ مسوات تعلهم دقي من عمل أختنا أيوم تخك لي خنين في الله يدقمو كلهم ولدنا عديتاتنا لهم زي كتبوا جزء الجباكو منهم ترفيه ولي مرعى لبهال قال مس مرعى أيوم بينا جن دقس يقبر الله حنت حنباشا كويت قرر سلا يلا يين ورأي الله بسرعة يبزع عدي في اللتي ييناتنا كات لمن يندي ما يترأي تقلصي ساشف ساعة السي تقلصي مسولد دي خاتنا غير خاز خيار هزقن حنتو انبر حيسها حنتو قال حيسها كفي الخازو على وني خن لمو زيامون دقيمنا تخكل يخوناي لبل نغريم سلازي زيام كلهم تم ليدلي نغر كرحقلنا فطارينا بصولت خنطيقو يغبانا ازيلنا ناي مودات عندنا من نزنت كل زي مصوتكم قدمه هو ولا ما هو كنا مالتي مير زي ما علتز مكرازي كاوزو مكرا لك تدحنو كاوزو مكرازي لك تدحنو تاغيكم تصليو تاغيكم مسفطاريكم تراخو مسفطاريكم تراخو تلخم تلؤلو مچي نغركم الصوت الاخم المچي يزغبر سخاتمون تاملاخ لازكم يخم تسمعوا كاب صلوت كاب املكوت كاب فقري كاب بيت كريستيان لا رحقنا مسخدنا كل منفس لا رحقنا يزخد كل عينت قبلات تصورنا الى خد سلازي كاوزي لك ندحن كن تاغيكم تصليو ايو زل قدس مصحف تاغيكم تصليو زل قدس باولس تايل دنززات يتخونو يبل دنزز مالت كافتن ورنا ورا وصيخا بناي عالم زمصم حشيشات دنزيزخا بقى منم ነገር ህይወትኻ ሁሉ ለይናትኻ ኮይኑ ዝነብር ኸምኡ ኮይንኩም ኣይትንወሩ ካዳስ ንቑሓት ኹን ልጎደአኩም ምዃኑ ፈሊጥኩም ካብኡ ትርሕቁ ልጠቕመኩም መስሉ ተፈሊጥኩም ትጥቀምሉ ኸምኡ ኹኑ እዩ ዝብል ስለዚ ደቅና መናእሰይ ሓደራኹም ናይ መጠቃለለ ክፍተለኹ ግን መንእሰይ ዘይብላ ዓዲ ከንቱ እያ መንእሰይ ዘይብላ ዓዲ ተስፋ የብላይ መንእሰይ ዘይብላ ዓዲ ረኣይ የብላይ መንእሰይ ዘይብላ ዓዲ ሓላዊ የብላይ መንእሰይ ዘይብላ ዓዲ ልጽባሕ መንግስቲ የብላይ
كل نجار على عنوية من تزي قدس مصحف قديم تسلطاني ويخلنا يخلطنا ينبر نايدك سبات هيوتي سلطاني مصحف قدس يو هايمانوتي خم قول خانم انت كيساني له مصحف سلمون عمك زبحال مصحف اللي صحفه معناتها معرف 10 حدا ريهم تخينوا كقطر حدا اتامن اسي ودي بمن اسي خاغزيسي فطاريخ حسبو حدا معلتنا ጭንቀት ዘመን ከይመጸካ አምላክ ካብርሕ ካየ ቁጥሪ አደጋሎ ስቃየሎም የቱ ጭንቀት አደጋ ይተበጽሐካ ይቀድም ግን ፈጣሪ ከሐስቦ ማለት ለምን ነው ማለት በጾለት ጠይቆ አምልኮ ተአዘዘሉ ይዝል ስለዚህ እንደይ መን እስይና ለእግዚአብሔር ንእዘዝ እንደይ መን እስዩ ለተዓለማዊ ይዝጓየ ትርኢዮ እንደይ መን እስዩ ለኳስ ሜዳ እንደይ መን እስዩ ለኻሊ ስጋዊ ነገር እንደይ መን እስዩ በየዳዋ ይዳመስተ እንደይ መን እስዩ በቦት እግር በኮይኑ ትርኢዮ ተሐልፍ መንገዲ አፍት ጾለት ከሆም ተረኺምና ንፈልጥ ዶ አፍት አምልኮት እግዚአብሔር ከሆም ንእከብ ዶ አፍት እግዚአብሔር ለስምዕና ድምጽ ከሰምዕና ንፈልጥ ዶ እዚ አንድ ሕርኾይና መጽሐፍ ሰሎሞን ጽቡቅ ገይሩ ለነገሩና ገና ለሃለኻ በመንሰይ ፈጣሪ ከሐስብ ለሞ ፈጣሪ ካለይ ትሕስወል ግዜ ተኮይን ግን ሓደ መዓልተ ጭንቀት ተወድቂኻ ቅድም ካብ ጭንቀት ሙዳእኻ ግን ታይሆን ፈጣሪ ከሐስቦ ፈጣሪ ከተአዘዘ እዩ ባርኸስ ደቀይ ለዘርአኻየ ይልዕጸድሞ ሓሽሺ ቅትለቲ ዝርፍያይ ስርቂ ተፈላለዩ ነገሮች መንደርና ዓድና ልፍጸም ዘለው ነገራት ሁሉም መሊሶም በስርቂ በሓሽሺ በመቅታሊ ኳል ሓልፎል ሰብ ይህሊ ተወሳኺ መከራ አይና ንምጽ ዘለና ለዛ ዓዲ ተወሳኺ መከራ አይና ንምጽ ዘለና እሱ ተሰሪቁል ነበር ለወል ግዜ ይመስለ ይሆን በር ምንም የተመየው ፀሐይ ታይ ግን የምጽለ መከራ ግን የምጽለ ስቃይ ግን የምጽለ ምርግጋዕ ግን ይኻልአካለ ولد مريقم كيخدو دقيع يلي من اسي دغفمني قدم ولدهم من اسي كا عبي شماغل لكا توريقو بوعلو كا بشنغل توريقو من اسي دغف بلا موبايل لو وغزيل نوره لمو كنت الدوله ولا ام زودقم باي لو دقه سي دغفي لتدوله ولا داي ودقو من غيرم واحد غزا غير حقو ግን من اسي ማለት ለቦታቱ ዝድግፍ ለሽማግሌታት አዲታቱ ዝድግፍ ተጸልሚትወሙን በዚ አያ መንገድ አይዞህም ነና አይና ምንም አይትስጉ መንገድኩም ጽቡቅ እዩ ዝውል መናእሰይ ክፍጠሩ በጣም ዓብይ ምኞት ነና ማለት ለደንግጹ ዝቀትሉ ዘጥፉ ይሆነ ስለዚ እዚ እዩ ታናሞ ወዳታ ቃል ዝወልኽዋታ መጽሐፍ መክብብ ምዕራፍ 10 ሓደል ተነገረት መንእሰይ በመንእሰይ ኻይል ተባለ በሽንግልና ኻለይ ተባለ በእርጋና ኻለይ ተባለ በፍርቅ ዕድማ ኻለይ ተባለ ያታ መንእሰይ በመንእሰይኻ ፈጣሪ ሐስብ ይጅ ተባለሞ በፍላይ መንእሰይ ደቅና ጾታ በለይም ፍላይ ለኹልኽን ማለት እዩ እንደገና አብዘለኹም ወዓድቡ ንብዘለኹም ማለት እዩ እግዚአብሔር ካውዝ መከራዚ ልከውጸና እግዚአብሔር ካውዝ ስቃይዚ ልከውጸና ሰላም እግዚአብሔር መስኹላትና ይሁን ተፈሳይኩ ስሜ ይበሉኒ ቤተ እግዚአብሔር ንሃውር ኣብ ገዛ እግዚአብሔር ንخد መስወሉኒ ተሐጎስኩ ልበይ በሐጎስ መልኢሉ ከምዝ ነገረናን ከምዘምህረናን ለብዙሕ ዘመናት በአጋንንት እስራት ተአሲሮም ዝነበሩ ውላድ ሲኢነን ዝነበራ ውላድ استوحبن نهود ما بقارزا دقيسوم زمصو قاريزقوم دبريوم بنصال تملالسلو عوي بوتا ጥንታው ቦታ ስለዝኾነ ሁሉና ድማ ካፍቱ ቦታ عوي በረከት ለምቅባል ቆጾሮና አብ ደብሪ ደብረ ምህረት ጸላሙ ቅዱስ ሚካኤልን ቅዱስ ኪዳነ ምህረትን ለዕለት 17 ለተሰነበት ሰዓት 12 ከማሂደረ ስብሃት ቅዱስ ቅዱሳን ካቴድራል መልዕል ጌርና ስለዚህ አውኸይና ብፁዓን አበው ሊቃነ ጳጳሳት አቤተ ክርስቲያንና አንጋፋ መምራን ንዝማሬ ምስጋና ለአምላክና ለእግዚአብሔር ነቅርበሉ ዕለት ስለዝኾነ ሁሉና ዛዕለተ ሰንበት ቆጾረና በአኽን ገብር بسم ቅድስት ቤተ ክርስቲያን መልእክትና ነመሐላልፍ ወስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን